معانا بقى صينيه فراخ عملنا لها احلى تتبيله بقى. خش معانا كده الفيديو. سمي الله واذكر الله وصلى على الرسول، الا بذكر الله تطمئن القلوب. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. ونخش بقى شوفوا كده ايه تتبيله الفراخ اللي احنا عملناها سوا دي. ومعانا طاجن بسله، شايفه الجمال بقى. معانا طاجن بسله بقى باللحمه برضو في الفرن. خش بقى معانا الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين، يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. الاول كده معايا ديت حته ليا كده حطيتها على النار، وحطيت معاها كده بس نص معلقه سمنه كده علشان تسيح في بعضها كده. معايا هنا بقى كده عمال الحته اللي هي دي تسيح. تعالوا ما نشوف هنعمل ايه. الاول بقى كده همسك البصلايه اللي معايا ديت، يعني مش هخرج منها كتير علشان انا طبعا معايا بس ايه الصلصه اللي انا هحطها طبعا فيها بصلها وكده. هاخد بس حته البصلايه دهيت وهحط عليها طبعا ايه معلقه فلفل اسمر كده زي ما احنا متعودين سوا. همسكها بقى كده اهو وادعك بها بقى ايه حته اللحمه كده اللي ويايا. اللحمه دي بقى كده مقطعاها قطع كده ايه صغيره مش كبيره ولا حاجه. خلاص كده. خلاص بقى هنا كده كنت سقطت اللحمه اللي ويايا. هحط بقى معلقتين سمنه كده حلوين علشان يعتبر انا ما كنتش حاطه خالص الا نص معلقه بس. هسيبها بقى دلوقتي كده ايه تتشوح معايا شويه، واحط لها طبعا بقى هحط لها حبهان. هحط بقى العود القرفه ده كده كمان اهو، واسيبها بقى ايه لحد ما تتشوح خالص وتنشف من الميه اللي فيها دي دلوقتي. هنا بقى كده خلاص كانت اللحمه بتاعتي شايفه بقى اتشوحت خالص اهو ازاي. هتلاقي طبعا معلقه فلفل اسمر كده بقى ومعلقه نص معلقه كده صغيره خالص من السبع بهارات. شايفه بقى خدت اللون ازاي واتشوحت خالص كده. سايباها من ساعتها اهيت على النار. بصراحه بقى كنت عايزه احط لها طماطم فريش بس مش موجوده عندي دلوقتي. انتوا عارفين بقى جس العيد وكده، بس عادي برضو كده اجيب لها كوبايه ميه برضو تكمل سواها فيها. احط بقى كوبايه الميه دي اللي احنا عارفين الطماطم الفريش كانت هتخلي اللحمه ايه تستوي معاكي شويه. خلاص بقى اغطي عليها بس كده واسيبها ايه تاخد غلوتين كده وتتشوح شويه في الطماطم اللي انا حطيتها لها دي لحد بس ما تتسبك كده فيها شويه. ونشوف هنعمل ايه فيها ايه تاني. رايح فين يا محمد؟ هنا بقى كده اللحمه هي كانت برضو خدت تشويحه في الصلصه اللي احنا حطيناها لها. كوبايتين الميه اللي ضفناهم يعني تقريبا كده قولي ايه خدت ربع التسويه بتاعتها. هنا بقى كان معايا كيسه بسله اهي. البسله لسه طالعه من الفريزر حالا. دي اللي احنا كنا مفرزينها مع بعض قبل كده. البسله يعني ما تقوليش بقى انا هعمل النهارده بسله تروحي تطلعوها قبلها بساعه ولا حاجه كده من الفريزر. لا، وضبي تقليتك وضبي حاجتك يا دوبك تطلعي بالبسله من الفريزر على الحله على طول. في ناس يعني بتقول ايه البسله لما بنعينها ونيجي نعملها بتلين كده وتبقى ميه عشان انت بتطلعوها قبلها بمسافه بره، انما احنا يا دوبك لو طلعناها وهنشتغل بها على طول. كده بقى نزلت بالبسله قبل ما اضيف لها برضو ميتها. انا هحط لها ميه تغلي على النار واسيبها برضو كده ايه تتشوح كده برضو اهي مع بعضها. ومش هحط لها ميه بارده خالص، انا هحط لها ميه تغلي لحد ما تتسبك كده برضو وتتشوح في بعضها وانزل عليها بميه مغليه. اما هنا بقى فكنت بغسل بقى شويه رز، قلت على لما الميه بتاعتي تغلي عشان انزل بيها على البسله على طول. يعني انتوا عارفين ان انا بحب اغسل الرز وانقعه شويه حوالي نص ساعه ساعه يعني زي ما تحبي برضو. بحب اغسله كده واسيبه منقوع شويه. خلاص بقى كده واروح بقى اضيف الميه المغليه بقى للبسله وارجع لكم تاني نشوف لسه هنكمل ايه برضو.
هنا بقى كده كان معايا فرخه بقى وكده، قلت برضو إيه انضفها بقى وانا واقفه، وكنت غليت لها الميه، وقلت على ما الرز بتاعي يتنقع شويه والبسله تخش في السوا، وانا واقفه انضف الفرخه ديت، هنضفها واشوف وافتحها ونشوف هنعمل بيها ايه النهارده. هنا بقى كنت نضفت الفرخه بتاعتي وغسلتها بخل طبعا وصفيتها. الخل دوت بحطه عليها دوت ثواني بس كده وبشطفها، واروح راميه الميه وراجعه بقى تاني حاطه عليها ايه، غسلها بقى بليمون، عصر عليها ليمون وملح، وسبتها كده بقى هي منقوعه. هسيبها بقى منقوعه شويه على ما اعمل شويه الرز اللي وهي دلوقتي. لما نضفت الفرخه كان الرز خلاص بقى اتنقع. هروح بقى ايه اعمله، يا دوب بقى هعمل الرز بتاعي كده على طول، ونروح نشوف الفرخه بتاعتنا هنعمل فيها ايه. اكيد يعني طبعا مش هطبخها النهارده، بس هوريكي هنعمل فيها ايه، عشان لو جايلك ضيف او جايلك حد او في مشوار ومستعجله، فحبيت يعني اعملها كده ايه بالمره واركنها. خلاص بقى كان الرز اتحمر، هضيف له بقى الملح وخلاص كده. ادي بقى تقلبتين حلوين كده برضو بتتشوح قبل ما اضيف الميه. سيبه بقى، قصدي اغطيه بقى وخلاص. وهنا كانت البسله بتاعتي برضو كده هي بتغلي. هنا بقى كانت البسله بتاعتي كده خلاص استوت. هنعمل فيها ايه بقى تاني بقى، هنشيلها كده كلها. لو عندك طاجن بقى كده زي اللي موجود معايا دوت، هتشيلها بقى كده فيه وتدخلها الفرن تحمري وشها وتطلعيها. او ممكن بقى ايه لو حاطه معاها بطاطايه، واحنا طبعا دي بسله وعليها جزر بس واللحمه فيها، ولو حابه بقى تضيفي عليها كوسه وتضيفي عليها بطاطس وتحمري بقى شويه عصفور كده وتروحي مدخلاها الفرن، يبقى معاكي احلى طاجن ترلي باللحمه بالبسله انا بقى دلوقتي هدخله الفرن كده ايه، احمر وشه واطلعه على طول. هنا بقى لما الطاجن بتاعي يطلع من الفرن مش هنقف بقى طبعا كده ايه ساكتين بقى. تعالي الفرخه اللي كنا غاسلينها بقى ونقعينها دلوقتي ومضبينها سوا ثواني الاول كده قبل الفرخه. شويه البصل اللي معايا دولت اللي انا قطعتهم، همسكهم بقى كده ايه احط عليهم رشه كده من السبع بهارات. يعني ايه حاولي كده ما تكتريش. وشويه فلفل اسمر بقى حوالي نص معلقه برضك. ماشي. وامسك بقى البصل اللي وهي دون بقى كده ايه اديله دعكه حلوه. بص بقى لحبه السبع بهارات دولت بقى نص معلقه اللي انت حطيتها على البصل بقى، ومسكتيه دعكتيه بيها دولت وشويه الفلفل الاسمر. بص بقى دول يغنيكي بقى عن اي بهارات تانية تحتاج انك تحطها. هنعمل بقى الفرخه دي يعني هي يعني عباره ايه نعملها بالبصل. نمسك بقى الفرخه بتاعتنا بقى كده نرصها. الخطوه دي بقى كنت نسيت اعملها. مسكت بقى ايه البصلايه بتاعتي كده وبشرتها الاول. نجيب شويه فلفل اسمر ادعكم بها برضو. ماشي. ادعك بقى فراخ جامد كده بقى، وامسكي الفرخه بقى كده مظبوط ودعكها بقى كده ايه من تحت الجلد كده بقى ومن في كل حته بقى كده. ولو حابه تعملي لها فتحات برضو كده بالسكينه اعملي لها. ثواني بقى اعمل لها فتحات برضو. هنا بقى كنت خلاص اهي فعملت لها فتحات اهيت يعني زي علامات للشوي كده خلاص.
ومسكتها بقى بالتتبيله بقى اللي موجوده معايا. هضيف لها بقى ايه تاني، هحط برضك عليها كده ايه نص معلقه كده صغيره من السبع بهارات، مش هكتر يعني، ونص معلقه كده من الكمون، واجيب لها برضك ايه فلفل اسمر، واحط لها برضك كده بقى ايه نص معلقه من الفلفل الاسمر الموجود معايا. طبعا عليه بقى حبهان وعليه لوري وعليه قرفه وعليه، شوفي انت عارفه طبعا انا بعمله ازاي. امسك بقى الفرخه ديت ادعكها جامد كده، ادعكها جامد بقى. معايا هنا طبعا ايه صويا صوص، افتحها بس نص معلقه بقى كده ايه، وما تكتريش من الصويا صوص. خلاص همسكها بقى ارصها في الصينيه اللي معايا. خلاص كده اهي. قبل ما انسى بقى، كان معايا قرن فلفل كده اهو، هحطه برضو هنا. ومعايا بقى ايه من 3 ل 4 كده فصوص توم، ومعايا حته دهنه كده برضو هحطها فيها اهي. وكده خلاص بقى تبقى كده صينيه البطاطس اللي معانا جاهزه. هنا بقى كنت كده خلاص خلصت الاكل بتاعي بقى. دون كان ليمون بقى وخيار من اللي احنا بنخلله سوا اهوت. الخيار ده علشان ما يبص والجو حر، ساعه ما بحس بقى انه سوا كده واخد اللون بتاعه بدخله التلاجة على طول علشان ما يبص معايا. وده كان الرز. ودي بقى اللي بسله بقى باللحم بعد ما دخلناها الفرن. ودي صينيه الفراخ برضو موجوده معانا، يعني ايه يا دوبك بس اديناها لون كده بس من على الوش. كده بقى انا غطيتها وحطيت على وشها كيسه بقى عشان ادخلها التلاجة. وكده خلاص خلصت، ويومنا كده كان خلص. واتمنى بقى لو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوناش بقى باللايك والاشتراك في القناه. لو اول مره بتشوفونا احنا بنعمل وصفات سهله وبسيطه. اي نعم احنا عاملين بسله ولحمه ورز. ممكن تقولي بقى يعني ايه عملت ايه يعني زياده. في ناس بقى كل واحده ولها تركايه كده في اكلتها في وصفتها، بتحط التركايه بتاعتها كده. فانت بتحبي تشوفوها مني، بتحبي تشوفوها من غيري. فكل واحده بيبقى لها جمهورها ولها طبعا ايه اللي يعني بيحب يستفاد منه. واتمنى اكون افدتك ولو بحاجه بسيطه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.